بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين. هنتكلم النهارده على موضوع مهم، وهي العلاقه ما بين ارتجاع المريء وحساسيه الانف، الجيوب الانفيه. فلو انت بتعاني من الحاجات دي تابعنا، ولكن بعد الفاصل. نتكلم بقى، نقول اولا نفهم ايه المرضين الاول، وبعد كده نربطهم ببعض عشان نفهم ايه العلاقه ما بينهم. الاول، حساسيه الانف ده مريض بيشتكي ان هو عنده انسداد مزمن بالانف، عنده على طول صداع مزمن على منطقه الجيوب الانفيه، فوق هنا، فوق العين هنا، وتحت العين هنا، في منطقه الخدود هنا. صداع بيبقى شديد قوي نتيجه لالتهابات الجيوب الانفيه. بيشتكي ان هو بيبقى عنده عطس باستمرار ورشح باستمرار. بيشتكي ان هو هيبقى عنده حساسيه لاي روايح بيشمها، سواء كان دخان او طبيخ او رائحه بنزين او رائحه برفيوم. اي روايح بيشمها على طول بيحصل له انسداد في الانف، ويبتدي يشعر بالصداع، يبتدي يزيد عليه. طيب، مريض الارتجاع ده قصته ايه ببساطه كده؟ هو واحد بيبقى عنده ضعف في عضله المريء السفلى، وساعات برضو بيصاحبها فتق في الحجاب الحاجز، ده بيزود الارتجاع، فالحمض بيرجع من المعده على المريء ويعمل التهاب في المريء. طب ايه علاقه بقى حضرتك بتقوله ده اللي هو ارتجاع المريء بالتهاب الجيوب الانفيه؟ الحقيقه لغايه قريب ما كانوش يعرفوا ان في علاقه ما بين الاثنين، لغايه في اخر سنتين الابحاث طلعت اثبتت ان في علاقه ما بين الاثنين في مرضى الارتجاع. مش اي مرضى ارتجاع، مرضى الارتجاع الشديد ومرضى الناس اللي عندهم ارتجاع اثناء النوم. طب هل معنى كده ان كل واحد عنده حساسيه في الانف يبقى عنده ارتجاع؟ لا، احنا بنقول الناس اللي عندهم ارتجاع وعندهم حساسيه في الانف قد يكون هناك علاقه، او وجدوا ان في علاقه ما بين الحساسيه اللي هم حاسين بيها دي والارتجاع اللي عندهم. طيب، ايه اللي بيحصل بقى؟ حضرتك لو المريض اللي عنده ارتجاع شديد، او المريض اللي عنده ارتجاع اثناء النوم، بيسموه الارتجاع الليلي. في بعض الناس بيبقى طول النهار كويس، يجي فتره الليل وهو نايم يحصل له حاجه اسمها ارتجاع ليلي. الحمض بيرجع على المريء ويطلع لغايه فوق، لغايه الحنجره، يعمل التهاب في الحنجره، يدخل على الانف، يدخل على الجيوب الانفيه، ويعمل التهابات في الانف وفي الجيوب الانفيه، في الغشاء المخاطي المبطن للانف والجيوب الانفيه. كلام سليم. طيب، ده ايه اللي هيسببه بقى الموضوع ده؟ هيسبب التهابات متكرره في الانف وفي الجيوب الانفيه. الالتهابات المتكرره، تكرار الالتهابات ده، الغشاء المخاطي ده عامل زي الجلد، هو بيحميك من التعرض للمؤثرات الخارجيه اللي زي الدخان وزي الحاجات، اي حاجه. لما حضرتك الغشاء المخاطي ده الحمض يبتدي ياكله، الحمض بتاع المعده يبتدي ياكله، يبقى خلاص انت كده بقى الجهاز المناعي بقى عرضه للمؤثرات الخارجيه زي الدخان، زي الحاجات دي كلها، ويبتدي يكون اجسام مضاده ضدها، ويبتدي ينشا هنا الحساسيه. يبقى الحساسيه نتجت نتيجه للالتهاب المتكرر في الانف، في الغشاء المخاطي للانف والجيوب الانفيه بفعل ارتجاع المريء. طيب، المريض ده علاجه ايه؟ مشكله المريض ده بقى ان هو اول ما بيروح طبعا هو بيتوجه لدكتور الانف واذن، وممكن دكتور الانف واذن ما يبقاش عنده درايه قوي بقصه العلاقه ما بين الارتجاع وما بين الحساسيه اللي عنده، وممكن ان هو حتى المريض ما يذكرلوش انه عنده ارتجاع فما يجيش في باله، او ممكن ما يكونش مطلع على الابحاث الجديده ديت، فبرضه الدكتور ما يسالش عليها، فيبتدي الدكتور يتعامل معاه انه حاله حساسيه عاديه في الانف، في الجيوب الانفيه، ويبتدي يوصف له البخاخات اللي هي بتاعت الكورتيزون، اشهر حاجه طبعا بتستعمل في الحاجات زي كده، لكن يفوجئ ان الاستجابه ما هياش زي المتوقع. ليه الاستجابه مش متوقع؟ لان انت ما عالجتش السبب الرئيسي، ما عالجتش الالتهاب المزمن اللي مسببه الحمض. عشان كده مهم قوي في العيانين دول ان انا اعالج ارتجاع المريء بشكل سليم. لو عالجت ارتجاع المريء بشكل سليم، استجابه العيانين دول لعلاج حساسيه الانف هتبقى افضل، والعيان ده الحساسيه بتاعته هتتحسن. فدي مهمه قوي. طيب، في حاجتين مهمين، في الوقايه وفي العلاج. لو انت حضرتك عندك ارتجاع في المريء ما تستهترش بيه، لازم تتعالج كويس. وانا هقول لك دلوقتي على شويه نصايح هنستعملها عشان نقلل من قصه الارتجاع دي. ليه بقى؟ عشان الالتهاب المزمن اللي بيجي لك
وانت نايم بالليل لو انت عندك ارتجاع ليلي في الانف في الجيوب الانفيه ما يتحولش بعد فتره الحساسيه ودخلنا في مشكله، يعني الحساسيه بتطول زي ما احنا عارفين، الحساسيه بيبقى علاجها على طول. فالصح ان انا اخد علاج مظبوط للارتجاع المريء ده عشان امنع الالتهابات اللي في الانف في الجيوب الانفيه انها تحصل، بالتالي امنع ان يجي لي حساسيه، دي الوقايه. طب العلاج لو قدر الله بقى خلاص حصل اللي حصل والالتهاب المزمن اللي في الانف في الجيوب الانفيه تحول الى حساسيه، يبقى ايه النظام؟ يبقى النظام ان انا لازم نمره واحد اظبط الارتجاع المريء ده مظبوط مع الدكتور، طبعا مع دكتور الانف واذن، مع الادويه دكتور الانف واذن بيديهاني بتاعت الحساسيه، سواء كانت البخاخات او الاقراص بتاعت الحساسيه. ده مع ده هيدي نتيجه كويسه، لكن لو خدت علاج الحساسيه بس بتاع الانف ده مش هيدي نتيجه كويسه. طيب نظبط بقى ارتجاع المريء ازاي؟ في نصايح اساسيه لابد ان نلتزم بيها، بالذات الناس اللي عندهم ارتجاع مريء ليلي بيحصل لهم بالليل وهم نايمين. الناس دول انا لازم انصحهم، اقول له لو سمحت ما تاكلش متاخر وتنام، اخر وجبه تاكلها قبل ميعاد النوم ب4 ساعات، ولو هتاكل حاجه في العشاء تبقى حاجه خفيفه جدا، شويه فاكهه، شويه سلطه، شويه حاجات خفيفه، زبادي خالي الدسم، حاجه خفيفه جدا ناكلها بالليل. تاني حاجه اقول له ارفع راس السرير، يرفع راس السرير عن طريق ايه؟ عن طريق يا اما بيحطوا حاجه مخروطيه تحت المخده تحت المرتبه فبترفع السرير، وانا جايب لكم صوره ليها هتشوفوها دلوقتي تظهر لكم دلوقتي، او عن طريق ان هو بيرفع رجلين السرير لفوق، ده بيخلي الجاذبيه الحمض ما يرجعش من المريء على على المعده. طيب ايه تاني؟ طبعا لو وزنه زياده لازم يقلل الوزن، لو بيدخن لازم يوقف الدخان، طبعا يمنع الشطه والحراق والمسبك والدهون والسمين دول، يخلي دايما اكله اكل خفيف، لو طبيخ الني في ني والمشوي والمسلوق ده يبقى خفيف، فبالتالي ده يمنع الحموضه الزياده. السكريات الكتير ما يزودهاش، لان السكريات من الحاجات اللي بتزود حموضه المعده، فبالتالي بتزود الارتجاع، لازم يلتزم بالكلام ده. في بقى حته فنيه بقى في الموضوع، لو واحد بياخد الدواء بتاع ارتجاع ومتعود دايما، الراجل ده بطبيعته هو طول النهار كويس لكن الارتجاع بيجيله بالليل وهو نايم، الصح ان احنا نغير ميعاد دواء الارتجاع ده من فتره الصبح، نخليه قبل وجبه العشاء اللي هي بتبقى بدري، اللي احنا بنقول عليها غدا متاخر، ده ياخد الدواء قبليه، دواء الارتجاع قبليه، بحيث ده ان الدواء لما يتاخد متاخر هيغطي الفتره وهو نايم، فهيمنع الارتجاع الليلي ان هو يحصل. طب لو واحد عنده ارتجاع بالنهار وارتجاع بالليل، ممكن يقسم الجرعه على نصين، نص بياخده قبل الفطار ونص بياخده قبل العشاء المبكر اللي احنا اتفقنا عليه ده، عشان اغطي فتره ال 24 ساعه، بالتالي ما يحصلش الارتجاع طول النهار، يبقى انا مسيطر على الحمض طول النهار، بالتالي ما يحصلش ارتجاع لا الصبح ولا بالليل. بالتالي لو عملت كده يبقى انا مش هيحصل ارتجاع بالليل وهو نايم او هو صاحي، بالتالي مش هيحصل التهاب في الانف وفي الجيوب الانفيه، ومش هيحصل التهاب في الحنجره. لو انا عملت كده يبقى انا وقيته من المشاكل دي كلها، وبالتالي ان انا منعت التهاب الانف المتكرر والتهاب الجيوب الانفيه المتكرر، يبقى انا في هذه الحاله انا منعت الراجل ده ان هو يجيله حساسيه في الانف ويجيله حساسيه في الجيوب الانفيه. الموضوع ده مهم جدا وحديث جدا، والناس كتير قوي بتسمعني ممكن يكون فعلا عندهم حساسيه وعندهم ارتجاع، بس عمرهم ما فكروا ان في علاقه ما بين الاثنين. لو انت فكرت تمشي على التعليمات دي وتغير ميعاد الدواء من فتره الصبح لفتره وجبه الليل، وتتعشى بدري وتنام خفيف زي ما بيقولوا، ترفع راس السرير، هتحس بفرق كتير جامد قوي. هتلاقي الحساسيه اللي في الانف دي ابتدت تتحسن، هتلاقي نفسك ابتدى يتحسن، هتلاقي مناخيرك او الانف زي ما احنا بنقول يعني ابتدت تفتح، لان طبعا الالتهاب المتكرر اللي في الانف ده بيخلي الغشاء المخاطي يتضخم، فتلاقي بيحصل انسداد في الانف بسبب الموضوع ده. لكن احنا لو اتبعنا الكلام ده هتلاقي الانف ان شاء الله تفتح كويس، وتلاقي النفس يتحسن كويس، ما بقاش فيه مشكله، ما بقاش فيه شخير اثناء النوم، ما بقاش فيه تعب، ما بقاش فيه صعوبه في التنفس، كل الكلام ده يتحسن لو احنا ظبطنا قصه ارتجاع المريء دي بشكل كويس وما استهترناش بيها. اتمنى تكونوا استفدتم من الفيديو ده، واتمنى اللي لسه ما اشتركش في القناه بتاعتنا يشترك، لان اي مجهود انا بعمله عشان فايدتكم، فيهمني قوي يوصل لاكبر عدد من الناس. دي رساله، يعني انا بعتبر الفيديوهات دي رساله، كل واحد بيسمع الفيديو ده هو مسؤول ان هو يوصله لاصدقائه والمعارفه، حتى تنتشر الثقافه الطبيه وحتى الناس يبقى عندها وعي، فده مهم قوي. واتمنى ان انت تشوف الفيديوهات السابقه،
وتشوفوا اللي يعجبكم فيهم تعملوا لايك، واللي ما يعجبكوش تعملوا ديسلايك. انا راجل ديمقراطي وبحب ان انتوا تقولوا رايكم في الفيديوهات، واشوفكم في فيديوهات قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.